اخوتي ها عرس الزين هل وطش بالولايه، عرس الزين هل وطش بالولايه، عرس الزين هل وطش. نتشكر من عمها وابوها، نتشكر من قال ابوها، نتشكر من عمها. ايش تتشكر من عم ابوها؟ انتم شايفين ابوها فد واحد عكره، زين؟ هوسوسات حلوة، لان على كل شيء يعترض، على كل شيء يعترض، okay؟ اخونا خوش اخو يستاهل الهوس، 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 اخونا خوش اخو يستاهل الهوس. اهلا وسهلا بكم، يا مرحبا، الله يخليكم. قلنا عرس، بس رجاء لو تهوسون هوسوا على كيف، اكو عندنا جوارين، ماكو ناس نايمة، okay؟ حجي، يعني هي من اسمها هوسات، شلون هوس على كيف؟ رتب الامور ومشيها.